الواد اللي جاي هو الست دي. ده شكلهم فرافير قوي، ده انا هقوم اقفله. رد عمك دوري. مين اللي واقف ده؟ رد عمك دوري. انت رايح فين يلا؟ ده عايز ايه يا ابني؟ استنى انت يا وليه، رايح فين؟ انت مين انت عشان اقول احنا رايحين فين؟ انت يا ده ابو توته انت يا إيه انت مالك يا ابني؟ احنا رايحين فين ولا جايين منين؟ انت مالك انت؟ استنى انت يا وليه، رايح فين؟ قلت بقى على حدا، احنا رايحين عند امك. ويلك تاني، شفت ابني هزك اهو. ماما خلاص بقى استني يا ماما، عند الواد ده يعصبني والله ستي اضرب. يا دي راح عند امك دي، ما تظبط لسانك يا. ليه وانا شعوه ليه عشان تظبط لساني؟ ولا بقول لك ايه، خد كده قرب قرب. ها يخاف منك تاني ولا ايه؟ روح لي يا واد يا زغلول، روح لي يا واد يا زغلول. اخاف يعني انا ده؟ ادي تعالى قول لي عايز ايه؟ طب ايه؟ خد الدماغ دي ولا لا ولا خلاص. يا ابني يا لهوي. يا ست انت كمان هتعمل ايه؟ ارجع ورا والمصحف اشوفك، ارجع ورا. انت رايح هتعمل ايه؟ بقول لك اطلع كده من المشعر وربنا ممكن اشوفك دلوقتي انت وابنك اللي معاك ده. لازم المتعه ماشي يا ابني اركن. تعالى هنا كده، تعالى هنا كده. هناك يا زغلول. يا لهوي خلاص والله عملت دي والله خلاص بالمصحف والله خلاص ماشي. ايوه خليك كده بقى، يلا سابك كده وانت حاجه اطلعي حاج انجزي، اطلعي باللي معاكي كده على السريع. طب المهم مفيش حاجه اطلع بيها يا ابني. بقول لك اطلعي باللي معاكي على المصحف اشوفك. ده عايز فلوس ده بنت والله يا ماما، ده بنت دي. ده انت بلطجي. طب والله العظيم لا اكلم لك دلوقتي الحاج ورا يجي يكسرك. اكلم لك جوزي، استنى بس استنى. تكلمي جوزك؟ طب كلمي جوزك، ورينا جوزك الشيوح ده هيجي يعمل ايه. كلمي جوزك، كلميه مستنيك اهو. ايوه يا ماما، دلم يا ماما بسرعه، يا ماما دلم يا ماما بسرعه. بس يلا ما تتكلمش كتير. بقول لك يا بنت دي انت اهو، ما تدي راجل لراجل كده. شيلك راجل لراجل ولا ما تتكلمش كتير عشان ما اجيش اشرحك ماشي؟ خلاص والله سكت خالص انت اهو. ما معكش يا ابني بس دقيقه والنبي رصيد. دي يا رصيد؟ لا معيش دي. رد عليك اهو رد. ايه يا حاج ورن انت فين يا حاج ورن؟ تعالى لي والنبي يا حاج ورن جنب السور بتاع المدرسه ده عشان في واحد ثبتني انا وابنك زغلول. تعالى بس بسرعه يا حاج ورني. ماشي يا حاج ورني سلام. والله العظيم لا يجي يكسرك. استنى بس لو انت الراجل بتاعك قال لك جاي. طبعا استنى، ادينا مستنيين اهو. والله العظيم الراجل ده يتأثر والله. اه بس يا ما تتكلمش يا راجل. استنى يا واد يا زغلول استنى. ادينا مستنيين وعلى الله ماشي، ما تستنين اهو اما تشوف اخرتها ايه معاك. بابا ده اهو جه اهو الحاج ورن جه اهو. بابا ده اتأثر والله. جه؟ ايه ده شكله خربان خالص. تعالى يا حاج تعالى. ده فين ده؟ ام زغلول هو ده؟ ام زغلول هو ده؟ هو ده يا حاج ورن. ايوه انا اللي مثبت ابنك ده ومثبت الوراتك دي، ولا مش عارف مين دي يعني. ده انت ايه التوكه اللي انت لابسها دي؟ ايوه يا حاج ورن، شايف الواد لابس توكه؟ شفت الجيل الهباب اللي احنا فيه يا حاج ورن؟ راجل ولابس توكه يا حاج ورن. ده جيل مهبب يا ام زغلول، الواد لابس توكه. الله يخرب بيتك وبيت صحابك. بابا الواد لابس توكه ازاي يا بابا؟ زي لابس توكه ازاي؟ دي رجوله دي ان انت تلبس توكه؟ ايوه انا راجل بالتوكه اللي انا عاملها دي. مش عاجباك التوكه؟ لا مش عجباني. طب كويس قوي. طب لف كده، تعالى لف كده في مكانك. لف كده اديني ديت مكانك. عايز ايه بقى؟ انت كده وقفت مكاني صح؟ صح. طب تمام. شفت التوكه دي؟ خد البسها. لا البس التوكه ليه؟ شايفني مره زيك ولا ايه؟ يلا بابا انت تلبس التوكه ولا ايه؟ استنى يا زغلول يا استنى، شايفني مره زيك ولا ايه؟ حاج ورن يا لهوي يا حاج ورن، انت تلبس التوكه ولا ايه؟ البسها ايه يا ام زغلول؟ ده لو السكينه على رقبتي مش هلبسها. ايوه كده يا حاج ورن، لو رقبتك هتطير ما تلبسهاش. ايه ده والمصحف لو ما لبست التوكه دي دلوقتي كنت شايق وشك نصين. يا نهار ازرق. هات يا ابني التوكه. ايوه كده اظبط كده، امسك التوكه اهي. هات يا ابني. ماشي يا ابني اهو. يا لهوي تلبسها ولا ايه يا حاج ورن؟ يا لهوي البسها اهو. استنى يا ام زغلول اهو يا ابني اهو والله. لا والله شكلك حلو اهو. ما يخرب بيتك. لبست التوته ولا ده انت زمان جدتي؟ شبه جدتك يا زغلول الكلب يا زغلول. ماشي يا زغلول بس لما ما يعمل ايه بابا؟ لا تلبس زي التوته. يا لهوي يا حاج ورن لبست التوكه. يا لهوي السلك اللي وراك ده اربط دراعك بيه. السلك اربط نفسي بيه. ماشي سريع، انا عاوزين اتفرج عليك وانت بتربط نفسك. اربط نفسك عدل يا راجل. انت اربط نفسك عدل. مش عارف والله الناس دي معاك فلوس ولا لا؟ تعالى دور في جيوبي والله العظيم ولا في فلوس ولا في اي حاجه في جيبها خالص. شكلك راجل فقر والله. طب تمام ماشي. ده مين اللي بيزعق ده؟ يا نهار اسود، ده ام زغلول دي وزغلول. ده الحاج ورني كمان مربوط في العمود. مين ده؟ الحاج ورني والله. طب تعالى نشوفه. تعالى ده لسه صوت. ده شكله حتى بيثبته يا زميلي. طب تعالى نشوفه. عيال
يا جماعه تعال ولا العزيمه ابو عياد والسرسه اللي يضربوه. مين يا واد مين؟ ابو عياد يا واد يا زغلول. اهو ابو عياد والله العظيم لا يجي يكسرك. استنى مين اللي جاي؟ يلا مين اللي جاي؟ عياد وربنا لا يكيفوك هما الاتنين دول، والله لا يكيفوك دول. تستنى بس. يا نهار اسود، فيها ام زغلول فيها حاج قرني، ده مالهم؟ خد هنا. ايه يا حاج قرن؟ ايه يا زغلول اللي عملكوا كده؟ الواد ده مثبتني والله. انت تقول ان والله اتضرب بقى وضربني انا تمام. الواد ده ثبتني انا وام زغلول، والواد زغلول اهو عايزك تمسك الكسر. الواد ده بتثبتني انا والحاج ورن. رابطينه ازاي؟ خش عليه. ده انت لا هتتعور والمصحف هنكسرك. خد. تمام تعالى يا زميلي تعالى. ده ايه يا صاحبي، انت مالك ومال الحاج قرني؟ هو عشان انتوا اتنين يعني هتتنططوا ولا ايه؟ لا يا زميلي مش عشان اتنين وواحد، هو خليه يخش عليك الاول وبعد كده اخش عليك انا. اخش عليه يا زميلي خش. ماشي خش عليه يا حبيبي، خش عليه عيط ادخل عليه بقى عيط ادخل عليه. طب بقول لك ايه، قرب كده سيكا قرب. قرب، اديني قربت لك اهو. يا ابو عياد ضربك. خش عليه يا سرساجه. خش عليه يا سرساجه. ساكت انت عليه ولا سرساك. خش عليه انت، خش. يخرب بيتك يا ابني. الله اخش. يا زميلي يا عم خش عليه يا عم. خش عليه. طب تعالى بقى يا شبح انت كده. تعالى بقى كده شوح انت. اديني جيتك اهو. تعالى انت كمان. يلا لا يا راجل، لا يا باشا انا مش زيه بقى والشغل ده. مش زيه. طب كويس. اقول لك انا بقى على حاجه تقول لي. طب انا جيت لك اهو. جيت قرب كده قرب. يا زميلي والمصحف برضه خبطت بمناخيري. ضربت انت ده بني يا نهار اسود، انت كمان وقعت. الله يخرب بيتك. الله يخرب بيكم انتوا الاتنين. خد يا واد انت يا واد بقى اللي عامل لي بقى بلطجي. هتعمل ايه يا ام زغلول؟ عايزه انت كمان يا ست؟ انت عايزه ايه كمان؟ انت كمان يا ست انت عايزه ايه؟ طب انت خد. ده بايدك يا ام زغلول. ده ماما ضرب. يا نهار اسود، ده ابو زغلول عورته يا اسطى. يا نهار اسود يا ابو زغلول اللي انت عملت له ده بيجيب دم. يا نهار اسود ده بيجيب دم. نهار ازرق، ده بيجيب دم يا ام زغلول. شكله مات يا حاج ورن. لا حول الله يا رب. يا لهوي ده بيجيب دم. ده علمت عليه يا ماما ولا يا ياسين؟ ده مين جاي ده؟ لا حول الله يا رب. انت دكتور انت دكتور. يا لهوي يا دكتور شوف. لا يا رب، يا حول الله. ده جاله نزيف داخلي. جاله نزيف داخلي في دماغه. لا جاله نزيف داخلي. ده اللي عمل فيه كده ياخد حبس 6 سنين والله. يا مين اللي هيتحبس؟ مين اللي عمل فيه كده؟ اللي هيتحبس؟ اللي خبطوا كده هم جوز عيال دول. والله هم جوز عيال دول. احنا يا ام زغلول مش احنا والله يا دكتور. احنا يا ام زغلول وربنا ما احنا يا دكتور. ده هي اللي خبطتها. اللي جوز عيال دولت. واحنا حجورني. والله يا دكتور الزراعه اللي هبط العيال دي. والله هم زعق يا ماما زعق. هم العيال دي مالناش دعوه. احنا يا دكتور احبسهم. يلا يا والله لا هتاخدوا حبس 6 سنين. يا زميلي اجري يا زميلي اجري.